السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنس بن مالك الأنصاري يروي موقف جميل للنبي صلى الله عليه وسلم حال نزول المطر. فقال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فنزل المطر، وهذا الحديث عند مسلم. فإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يحسر ثوبه ويصيبه المطر، فيقال: يا رسول الله، لما صنعت هكذا؟ فقال: إنه حديث عهد بربه. قال السيوطي في الديباج في شرحه لهذا الحديث، قال: أي أن المطر رحمة وبركة من الله عز وجل. وفي بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم غمس قدمه في الأرض، وفي بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم رؤي المطر ينزل من لحيته. فهذا المطر نعمة ورحمة وبركة من الله، كيف لا؟ وفي هذا الوقت المبارك تستجاب الدعوات وتفرج الكروبات ويفتح الله فيه على العباد من الرحمات الشيء الكبير.